خوتي نهاركم مبروك، واش راكم؟ لاباس؟ شوف هدوء تام. اول ما تلحق هكذا كاش حومه هكذا في الماريكان ولا واش تلاحظ حاجة، خلينا من نقا وهذاك خلاص c'est dépassé هذوك الامور. تلاحظ انه شوف ما كاين لا زرب، ما كاين حتى واحد قاعد برا هكذا يتكيف ولا مجمع ولا، هدوء تام. راهي شوف راهي 9 تاع الصباح، ما كان لا زرب، ما كان لا علال حط فواياجة تاع gravier، لا حميده من يذبح، لا عمر يتيري في الزبل برا، والو. شوف هدوء تام، هدوء تاع الصح. شوف calme، ما حتى واحد حط فواياج تاع gravier. شوف لا مد الناظر خزر وين حبيت، شوف كاع calme كاع. والحاجة الثانية تلاحظ انه الحدائق شحال يتهلاو في الحدائق، امن امان، لا barreaudage. حاجة ثانية ما كان حتى واحد عنده barreaudage. المنظر ممتع يا محاينك، حتى واحد يكسر لك راسك ولا. هذه في كاليفورنيا. وشنو هنايا خارج شغل الريف تاعهم، الريف تاع كاليفورنيا. هاوليك. وفي الربيع تشوف منظر واحد اخر، الربيع شو راك في الجنة. يا بقاو على خير.